السلام عليكم. قالوا زمان على الضيافة كلام كتير، ومن قوالهم اللي جانا يجيه الخير، وحنا جينا وجبنا لكم اشهر dessert زين وزين ومختوم بال confiture. منك يا بلادي العزيزة، يا جنة خضراء، يا مغرب الصابه والفواكه الحمراء، خيرنا شله ما يتعد بكلام ولا هضره، بلاد الخير وانتوما بها أدرى. الوصفة اليوم وصفه عزيزه عليا، ضروري خصها لمسه نسويه، داكشي باش قررت نعرض على واحد البنية غادي تكون من الشافات المستقبلية. اميمة سلام، تعالي ليا. انا جيت بدي عامرة. مرحبا، شنو جبتي اليوم؟ fraise ولا فرماج؟ فواكه حمراء. Alors اميمة، هاد ال dessert اللي غنديرو اليوم عزيز على قلبي وعزيز على المغاربة كاملين، من اشهر الديسيرات في العالم. انت غادي تمونطي ليا la crème وغادي ديري ليا la crème اللي غادي نديرو في التيراميسو. La crème عندك في الثلاجة والفرماج كاين هنا، وخدمي ليا عافاك la vanille de Madagascar. غادي نبداو نطلعو في la crème fraîche ان شاء الله. بسم الله. Les fruits rouges هادو غادي نديروهم هنا. نقي معايا les fraises، غادي نقطعهم طريفات صغار ونزيدهم على، وهنا غادي نزيدو السكر ديالنا. ونخليوه يرتاح. فهمتي، حطيه اللور باش نخليوه يطلق داك le jus ديالو. دابا ملي بدات كطلع غادي نزيدو عليها اول حاجة نديرو لها السكر، OK، نكون حدو قدو، ونديرو ال fromage blanc. زيدي دابا انت ال fromage blanc، برافو. دابا نزيدو la vanille، غادي نزيدو لها aussi la vanille. Alors هنا غادي نجيو نامبيبيو les biscuits ديالنا. انا كندير واحد شوية ديال le jus هنايا ديال les fruits rouges، وكنحاول نبدا نامبيبي recto verso، برافو. كنجيبو هاد les fruits اللي déjà بداو كيطلقوا le jus ديالهم، شتيهم. انا هنا كنزيد عليهم les zestes ديال ال citron، وانا كنفضل نبدا نيطالي غير واحد شوية ماشي بزاف. شتي كي دايرة معلكه، تبارك الله، معلكه وشاده راسها مزيان. دابا غادي نديرو هذا هو السر ديال la recette ديالي انا. هانتي حركي وانا كنزيدك في المربى ديال الفواكه الحمراء. كنديرو تقريبا واحد جوج ديال المعالق ونص باش كيكون عندنا واحد le rappel ديال le fruit rouge. La confiture كتجي شهية جدا في les desserts. Donc دابا غادي نعمرو la poche ديالنا، غادي نمشيو بحال هكا. دابا غادي نزيدو نديرو البسكوي ديالنا. دابا الاخرى بلاتي غنديرو بعدا les fruits. ممكن نبدا من هنا. بسم الله. واحد شوية ديال les zestes من الفوق، غادي نجيو هنا نبداو نحطو هاد les décorations ديالنا بهاد ال manière. كاين واحد شي وريدات. دابا غادي نجيو les framboises كيما تحطو الوليدات، وكنظن بركة. هنا غادي نزيدو واحد شوية ديال الخضر يعطيني داك الكس. بخيرها وصفه عالمية باللمسه ديالي، نصايب احسن dessert 100% ايطالي. ايوا سيادنا بصحة فطوركم. كان معاكم الشيف سيمو كيف القاعدة. تسناونا في احلى رمضان وشهيوات جديدة. مخبياها.